السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو هذا. إذا رجعنا باش نخدموا معكم بالنسبة لزاليف ديال هاد لاني هذه ديال 2020 غادي نخدم مع صحاب تخون كومان بروميير اني باك و دوزيام اني باك. دونك هاد ثلاثة ديال لي نيفو ديال الليسي غنحاول نصور الماكسيموم ديال لي فيديو. دونك اللي كيشوف هاد الفيديو هذا يبارطاجي مع لي زاليف باش هاد الانفو توصل لجميع لي زاليف اللي كيكونوا في حاجة لهذه الفيديوهات بطبيعة الحال. إذا كيفاش غنخدموا هذا العام؟ دونك غادي نديرو ليكسبليكاسيون ديال الكور، نحاول نشرحو الدرس اون ديتاي. من بعد غادي نديرو دي زيكزارسيس. هاد لي زيكزارسيس بيان سور يكونوا لي كيو سي ام. كنعرفوا بانه السيستيم ديال الكيو سي ام في ليكزامان من 2015 ليكزامان ناسيونال ولا فيهم السيستيم ديال ريستيتيسيون دي كونيسونس اللي كيشوف لي 5 بوان. ملي كنقول هاد ريستيتيسيون دي كونيسونس راه لي زاليف خصهم يكونوا ضابطين الكور. اس في تي الماده ديال الفهم، خصني نحاول انني نفهم الكور باش بطبيعه الحال كنحاول انني ناخذ الماكسيموم ديال لي نوت. صافي. من بعد غنخدموا لي دوكيمون شنو فيهم؟ اناليزي، ديكريفي، اكسبليكي، ومام كيكون دي زيبوتيز اكسيتيرا. دونك كنحاولوا نخدموا حيت الاس في تي هي ماده ديال الوثائق ديال لي دوكيمون، خصني نتعامل مع لي دوكيمون مزيان باش ما نضيعش في لي نوت. متفقين؟ دونك هذه غتكون الطريقه ديال الخدمه. من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديرو بريباراسيون ديال لي كونكور، وبطبيعه الحال لي كونكور ديال الميديسين وديال لي سبيد. دونك تقريبا هنا بغيت نحطكم في الصوره كيفاش غادي نخدموا. ما تخافوش، غادي نخدموا تقريبا جميع لي كور غنخدموا معكم باذن الله. غنخدم تقريبا دي زيكزارسيس اللي غيكونوا ديفيرسيفي، يكونوا متنوعين هاد التمارين باش نوجدوا الكونترول الاول. اذا اقل بانه غيكونوا عندنا جوج انواع ديال الحلقات. في الاول يكون عندنا حلقات اللي فيها يكون فيهم الدرس، يعني كنديروا ليكسبليكاسيون ديال الكور، ويكونوا عندنا حلقات اللي فيهم بريباراسيون الكونترول كونتينيو، ويكونوا عندنا حلقات اللي فيهم بريباراسيون ليكزامان ناسيونال. دونك هادشي اللي كاين. وما تنساوش تدخلوا عندي الانستغرام، حيت في الانستغرام غنديروا دي لايف كيما درت مع لي زيليف ديال لاني بريسيدونت. دونك هادشي اللي كان. دونك نبداو لا بروميير unité. Première unité, il fait deux chapitres. Donc le premier chapitre, c'est la consommation de la matière organique et fluide d'énergie. Donc il y a le chapitre numéro 1, un deuxième chapitre, il y aura le muscle squelettique strié. Donc, consommation de la matière organique. Donc il y a deux types des êtres vivants. Quels sont les consommateurs, quels sont les producteurs? Les producteurs qui sont des hétérotrophes. Donc il y a autotrophes. Autotrophes, ce sont les plantes chlorophylliennes. Okay? Maintenant, hétérotrophes, ce sont les consommateurs. Donc, avec l'isma, on a ihtimali التغذية، وهذا كيتسمى ذاتي التغذية. دونك هادو شفتوهم في بروميير اني بكالوريا، يعني الفوتوسينتيز. متفقين؟ دونك هادو ما غنقراوهمش هاد العام، يعني ما غنخدموش على لي بلون. هاد العام ما غنخدموش على لي بلون، غنخدمو على لي كونسوماتور. شكون هما لي كونسوماتور؟ بحالنا حنا، بحال لي باكتيري، بحال لي شامبينيون، اي ميم لي زاليم. دونك هادو هما لي زيتر فيفون اللي عندنا. متفقين؟ دونك حنا غادي نخدمو على لي كونسوماسيون، غنشوفو تو سامبلومون les êtres vivants. كيفاش غيكون؟ خصو يكون hétérotrophe. هو اللي كيهمنا. Donc consommation de la matière organique. Donc c'est quoi la matière organique? La matière organique tout simplement ce sont les aliments. الأغذية. Donc les glucides, les lipides et les protéines. وهاد les aliments خصهم يكونوا organiques. كيفاش organique؟ يعني فيهم الكربون والهيدروجين. حيت une matière organique tout simplement c'est une molécule composée des atomes de carbone et hydrogène. Par exemple le glucose. Le glucose matière organique. علاش عزلنا الجلوكوز بالضبط؟ ركز معايا. أول حاجة حنا باغيين نصاوبوا لينيرجي. لوبجيكتيف ديالنا هو نصاوبوا لينيرجي. إلا كنا كنديروا سبور ولا كانت عندنا الفاتيغ شنو كناخذوا؟ كناخذوا مثلا الماء والسكر ولا البنان، يعني كناخذ شي حاجه اللي هي سكري اللي فيها السكر. علاش؟ حيت دايره رياكسيون رابيد،
يمكنش مثلا واحد كيدير سبور نعطيوه اللحم وما يمكنش. علاش؟ حيت كيتعطل، خصو ديجيسيون كتكون مده طويله. يعني باش كنخدموا بالسكريات بلو سكر في الدرس، كنخدموا بلو سكر وبيان سور ما نشوفوش جميع لي كاتيجوري ديال السكر، غنشوفوا ان سكر سامبل كي سابيل لو غلوكوز. دونك هذا هو الجلوكوز، ها هو الجلوكوز. دونك الجلوكوز قلنا شنو هو اوز ولا مونوساكاريد، سكر بسيط. اوز سكر بسيط، ها هو اوز يعني سكر بسيط. دونك كيفاش غادي نديرو البرودكسيون دينيرجي اترافير ولا ولا لا ديغراداسيون ديال الجلوكوز. دونك فلو راه هي البرودكسيون. دونك الكور ساهل كيفاش غادي نحولوا الجلوكوز للانرجي. فين غيوقع هادشي؟ غيوقع او نيفو دو لا سيلول. علاش؟ حيت الجلوكوز ملي كيتهضم كيوقع عمليه الهضم ديجيسيون في كيكون في الانتستان غير في المصران الصغير، وكيوصل عن طريق الدوره الدمويه لا سيركيلاسيون سانغين فيغ لي سيلول. جميع الخلايا ديال الجسم ديالي غتدخل الجلوكوز باش بور سانتيتيزي لا دي. دونك هادشي غيوقع او نيفو سيلولير. هادشي يوقع دون لا سيلول. متفقين؟ دونك اول حاجه تاخذ على بالكم بانه غيوقع كونسوماسيون ديال ماتيير اورغانيك بار لي زيتوتروف، الناس اللي كياكلوا، بور برودوير لينيرجي دون لا سيلول. هذه هي الفكره خصك تعرف في دماغك كيفاش كنحولوا الجلوكوز للانرجي في لا سيلول. دابا شنو هي الانرجي غير مو كنقولوا مثلا الانرجي طاقه، ولكن شنو هي في لا سيلول؟ دونك الانرجي هي واحد الموليكول كي سابيل ATP. سي بون؟ دونك شنو هي ATP؟ A كتعني ادينوزين. ادينوزين هي واحد باز ازوتي، واحد باز مصوبه من لازوت وغنشوفوها في لادير. دونك باز ازوتي وفيها واحد السكر سميتو الريبوز. المهم باز ازوتي سكري، يعني واحد السكر فيه باز ازوتي هي الادينوزين. الادينوزين باز ازوتي سكري. شحال فيها الفوسفور؟ فيها تري فوسفور، يعني عندنا البروميير الدوزيام والتروازيام. والتروازيام فوسفور كيكون ليي بلينيرجي. تروازيام فوسفور كيكون ليي بلينيرجي. يعني تو سامبلومون الATP هي واحد الموليكول اللي فيها انرجي، والانرجي كاينه في التروازيام فوسفور. دابا نديرو ديفينيسيون ديال ATP. دونك ATP هي ادينوزين تريفوسفات دو بوين. سي اون موليكول ريش اون انرجي، فيها الانرجي اللي هي هذه في التروازيام فوسفور directement utilisable par la cellule. C'est-à-dire que la cellule utilise l'ADP comme énergie. يعني cellule emmagasine l'énergie de l'ADP. L'ADP qui est là, il fait l'énergie. شحال فيها تقريبا هاد الADP؟ فيها 30,5 كيلو جول. فيها 30,5 كيلو جول. كل موليكول وحده ديال الADP. متفقين؟ إذا شنو هو l'objectif؟ هو نحول الجلوكوز لهذه الATP دون لا سيلول. عندنا اوتر موليكول عندنا واحد الموليكول سميتها ADP يعني ادينوزين دي فوسفات. شحال فيها فوسفات؟ فيها غير جوج دي فوسفات، فيها دو فوسفات. متفقين؟ اذا نرسموها بحال هكا. ها الباز ازوتي سكري شحال فوسفور 2. واش فيها الانرجي؟ نو، حيت الانرجي كتكون في الفوسفور نيميرو 3. الانرجي كتكون هي الفوسفور نيميرو 3. ولكن ركز معايا، الا شديت ADP وزدت ليها بي، شدينا ADP بحال هكا هي ADP وزدنا ليها بي فوسفور، ولكن فوسفور انورغانيك. انورغانيك يعني ليبر كيدور بوحدو. فوسفور انورغانيك شنو خصهم؟ خصهم الانرجي. هاهي الانرجي. وشنو غيشكلوا الADP. دونك هذه هي ADP، هذه شكون هي؟ انرجي، وهذه شكون هي؟ الفوسفور. اذا الADP ملي كتجي ADP كتجيب ADP بلس PI بلس انرجي. هذه هي الرياكسيون دو سانتيز d'ADP. هادو كيكونوا في السيلول.
ADP والبي كيكونوا في السيلول والانرجي كتجي من الجلوكوز. اذا الجلوكوز كيعطيني الانرجي باش كنسودي بور سودي ADP والبي هادو كيكونوا في السيلول وهاد الانرجي اللي كتجي مثلا من الجلوكوز. صافي. اذا هكا كنحول الجلوكوز لATP غير كنسودي هاد الليفل ADP بلس بي. شنو كتسمى هادي شنو كتسمى réaction de synthèse d'ATP. réaction de synthèse d'ATP. متفقين الشباب؟ اذا هادشي اللي كاين او نيفو ديال هاد لي دو مولكول عقد هاد الرياكسيون ديال السانتيز ديال ATP. تري بيان. مزيان. إذا شوف معايا عندنا مثلا الجلوكوز C6H12O6 غيدخل السيلول دونك عنده دو فوا ميتابوليك دو فوا عقل بأن الجلوكوز عنده دو فوا عنده مسلكين يا إما غيكون O2 بريزونس d'O2 ou bien غيكون عندنا absence d'O2. Il a qu'une présence zéro, ce qui c'est un milieu aérobie. Il y a les cellules. Il a qu'un fiha O2, هذه السيلول هي. Il a qu'un fiha O2 qui c'est un milieu aérobie. وشو كيوقع phénomène de la respiration cellulaire. غتوقع الريسبيراسيون. شنو هي الريسبيراسيون؟ الريسبيراسيون tout simplement هي ديغراداسيون غنهرس حيت الجلوكوز فيه الانرجي غنهرسو ديغراداسيون ديال الجلوكوز dans un milieu aérobie pour synthétiser l'ATP selon 4 étapes. يعني الريسبيراسيون فيها 4 étapes وكتعطينا 38 ou 36 ATP. عندنا deux cas. Ça fait très bien. Deuxième voie, il a qu'une cellule, mais فيهاش O2. شو كيتسمى؟ C'est un milieu anaérobie. C'est un milieu anaérobie. شو فيها وين غيوقع؟ غتوقع لا fermentation. غتوقع لا fermentation. شحال فيها من étape؟ فيها une seule étape. إذا الريسبيراسيون سيلولار فيها 4 étapes والفيرمونتاسيون فيها une seule étape. شحال كتعطينا هاد الفيرمونتاسيون؟ كتعطينا 2 ATP. إذا شنو عندنا؟ l'objectif tout simplement هاد الكور هو ندير transformation du glucose ATP. Très bien. La transformation du glucose en ATP se déroule dans la cellule. On a deux voies métaboliques. Les voies, les messages, les tokens. Il a qu'un O2, respiration. 4 étapes. Alors, elle est appliquée au cours, ça ne sert pas à chaque qualité d'ATP. Bien sûr, une molécule de glucose. أما إذا ما كانش O2 كتوقع الفيرمونتاسيون وعندنا une seule étape وكتعندنا 2 ATP. وهذه الفيرمونتاسيون دو تيب عندنا فيرمونتاسيون لاكتيك وفيرمونتاسيون الكوليك. دونك هذه كانت غير واحد لانتروداكسيون للكور. لا بروشين فيديو ان شاء الله شنو غتشوفوا فيه؟ غادي نشوفوا فيه ليتاب 1 اللي هي لا غليكوليز اللي كتوقع في الياروبلازم. غنتعرفوا على الجليكوليز وغنتعرفوا على الياروبلازم وغنشوفوا بان هذه ليتاب هي ايتاب كومون entre la respiration et la fermentation. دونك هادشي اللي بالنسبه لهاد لا فيديو. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.